استكمالا للمحاضرات السابقة، حنتكلم إن شاء الله في هذه المحاضرة عن التعامل مع الجداول الإلكترونية باستخدام جوجل شيتس ومايكروسوفت إكسل. حنشرح إن شاء الله بشكل نظري، وفي المحاضرات القادمة حنتكلم عنها بشكل عملي. الآن في أي برنامج بيتعامل مع الجداول الإلكترونية بيتكون من عدة صفوف وعدة أعمدة. تقاطع الصف مع العمود بينتج عندي الخلية بقدر أنا أتعامل معها بإدخال البيانات وإجراء عمليات عليها. الآن بنلاحظ إحنا في الجدول عندنا هان إنه في عندي عدة صفوف وعدة أعمدة. الصف الواحد بيمثل عدة بيانات أو عدة أنواع من البيانات، فمثلا بنلاقي هان رقم الطالب، هان اسم الطالب، هان اللي هو المساقات الخاصة بالطالب، والمجموع والمعدل. لكن في العمود بنلاحظ إنه بيتكون من نوع واحد فقط من البيانات. فمثلا عمود رقم الطالب المفترض إنه يكون كل البيانات الموجودة فيه بتعبر عن رقم. طيب الآن ممكن أنا أضيف اللي هو تسلسل للأرقام. ممكن أنا أضيف في الخلية الأولى رقم 1، وبعد هيك أسحب أنا من الزاوية بالماوس اليسار للأسفل، وبتظهر عندي الأيقونة هذه. ممكن أنا أختار منها تعبئة السلسلة، وبنلاحظ إنه بيرقم الأرقام بشكل تسلسلي. ممكن أنا أضيف للجدول تنسيق. بعد ما أنا أضيف البيانات على الجدول ممكن أحدده بالشكل هذا، وأضيف من قائمة الشريط الرئيسي، أضيف في تنسيق الجدول، أختار أي تنسيق عندي هنا بيظهر بشكل مناسب للجدول. الآن في برنامج مايكروسوفت إكسل وجوجل شيتس بيتوفر عندي عدة دوال اللي هي الفانكشنز. فمن هذه الدوال ممكن نستخدم دالة السميشن، اختصار لسم، اللي هي بتعبر عن المجموع. ممكن أنا أحدد الخلايا الموجودة عندي هنا وأعمل عملية جمع عليهم وإضافة السميشن. برضو في عندي دالة الأفريج اللي بستخدمها عشان أحسب المعدل. ممكن أنا أحدد الخلية اللي أنا بدي أضيف عليها المعدل، فيما بعد أحدد اللي هي الخلايا الموجودة عندي هنا بهذا الشكل، وبيتم عملية اللي هو حساب المعدل الخاص بالخلايا. برضو في عندي أنا دالة بنسميها الإف اللي هي الشرطية، بستخدمها أنا لإجراء قرارات تلقائية بناء على شرط معين. مثال عندي مثلا في عمود المعدل، ممكن أنا أضيف خلية جنبه اللي هي أضيف عليها الإف ستيتمنت، وأحدد اللي هي الخلية الخاصة بالمعدل وأطبق عليها الشرط الموجود عندي هنا. فمثلا الخلية اللي هي جي، اسمها جي، إذا كانت أكبر أو بتساوي 25 حيعطيني ناجح، حيكتب لي ناجح. ما دون ذلك إذا ما تحقق هذا الشرط حيطبع لي كلمة راسب، زي اللي هي الخلايا الموجودة عندي هنا. في عندي برضو حاجة بنسميها الكونديشنال فورماتينج اللي هي التنسيق الشرطي. لو نيجي نشوفها من خلال الجدول، بنختار اللي هو التنسيق الشرطي الموجود عندي هان. الآن في عندي قواعد للتنسيق الشرطي، ممكن قواعد لتمييز الخلية. إذا اخترت أنا من قواعد تمييز الخلية أو الخلايا بيظهر عندي عدة خيارات. من هذه الخيارات اللي هي ممكن أختار أكبر من. فمثلا لو كانت القيمة المدخلة عندي أكبر من القيمة اللي أنا بدخلها له عندي هنا، ممكن أنا أميزها بلون زي ما احنا شايفين عندنا هنا. أو إذا كانت أصغر من القيمة اللي أنا بدخله إياها هنا، ممكن أميزها بلون مختلف. طيب في عندي حاجة بنسميها الفرز والتصفية اللي هي sorting and filtering. الفرز أولا، الفرز بستخدمها أنا عشان أرتب البيانات بشكل رقمي أو أبجدي. فمثلا أنا لو حددت اسم الطالب، خلية اسم الطالب الموجودة عندي هان، وإجيت على الفرز والتصفية واخترت مثلا فرز من ألف للياء، بنلاقيه رتب الخلايا أو رتب الصفوف كلها بناء على الترتيب الخاص باسم الطالب من ألف للياء. وممكن برضو أرتبها بشكل أبجدي لكن عكسي من الياء إلى الألف. لكن التصفية بتختلف عن الفرز، إنه التصفية أنا ممكن فقط أعرض عينة محددة من البيانات بناء على المدخلات اللي أنا بعطي له إياها. فمثلا لو إجيت أنا أحدد من السهم الموجود عندي هان وإجيت على عوامل التصفية، ممكن أختار من عوامل التصفية مثلا التصفية حسب لون معين. وممكن برضو من التشيك بوكس الموجود عندي هان، لو أنا حددت فقط تشيك بوكس على الراسب، بنلاحظ إنه حيلغي كل الصفوف الموجودة هان أو حيخفيها، وحيظهر فقط اللي هو الصف الخاص بالنتيجة اللي أنا اخترتها اللي هي راسب. هذا الاختلاف اللي بيكون بين الفرز والتصفية. نرجع للدوال أو الفانكشنز. في عندي دالة الماكس وفي عندي دالة المين.
من دالة الماكس أنا بأظهر أكبر قيمة موجودة عندي في الخلايا اللي أنا بحددها، ومن دالة المن بيظهر عندي أقل قيمة موجودة عندي في الخلايا اللي أنا حددتها. فمثلا لو جيت على الخلية مثلا الموجودة عندي هان بدي أطبق عليها الماكس، بأضيف اللي هي دالة الماكس وبأحدد الصفوف الموجودة عندي هنا. بنلاحظ إنه أعلى قيمة حتكون موجودة اللي هي 49. طيب برضو أقل معدل ممكن أختار الخلية الموجودة عندي هان وأضيف عليها المن وأحدد نفس الخلايا الموجودة هان. نلاحظ إنه أقل معدل موجود عندي اللي هو 42. برضو في عندي دالة اسمها الكاونت اللي هي العدد، بتحسب عدد الخلايا اللي بتحتوي فقط على أرقام. تمام؟ فمثلا ممكن أنا أحدد صف معين أو عمود معين، العمود هذا بيحتوي على أرقام. ممكن أطبق على خلية معينة مثلا عندي هنا اللي هي الكاونت، بنلاحظ إنه أي خلية فيها رقم بيروح بيحسبها 1. تمام؟ مثلا هذه فيها 1، هذه فيها 2، هذه فيها 3، هذه فيها مثلا 5، هذه فيها 6. طيب لو طبقت الكاونت على هذه الخلية بنلاحظ إنه بيضيف لي هنا 1، هنا 2، هنا 3، هنا 4، هنا 5. بلاحظ إنه بيضيف رقم 5 اللي هو عدد الخلايا الموجود فيها أرقام. برضو في عندي دالة count if هي نفسها دالة count، لكن أنا بعمل عدد بناء على شرط معين. فأنا تستخدم عشان أحسب عدد المرات اللي بيتكرر فيها شرط معين أنا بدخله إياه داخل نطاق الخلايا. طيب نيجي نشوف إحنا مثال عنا هان. الآن لو أنا طبقت دالة count if على خلية من الخلايا بلاحظ إنه إحنا حددنا من H3 ل H8. إذا كان الرقم أو عفوا الحرف في النطاق الأول والنطاق الثاني نفسه فإحنا بنتعامل مع عمود. تمام؟ إذا كان الحرف مختلف فإحنا بنتعامل مع صف. تمام، إحنا حددنا هيك خلايا في عمود واحد من 3 ل 8، وإذا كان موجود فيها كلمة ناجح حيعدها كمثلا كواحد. فإذا لقينا كلمة ناجح متكررة أكثر من مرة مثلا ل3 مرات بيكون الناتج عندي في الخلية 3. طيب في برضو إحنا ممكن نحول البيانات لرسومات بيانية charts. لو جيت على قائمة إدراج واخترت اللي هو عمود بنلاحظ إنه حيفسر الجدول كله أو حينظمه بشكل رسومات. حيعرض مثلا الأسماء وبعدين يعرض المعدل الخاص بالطلاب ويعطيني رسمة بتحسب المعدل. ممكن إحنا من خلال هذا الرسمة نستنتج المعدلات الخاصة بالطلاب ونشوف الفروقات بين المعدل. الآن ممكن يتيح لبرنامج مايكروسوفت إكسل العديد من الأوراق، فممكن أنا أعمل أكثر من جدول في أكثر من ورقة. لو جيت أنا في أسفل الشاشة على اليمين بنلاحظ إنه في عندي عدة أوراق موجودة هان. ممكن أضغط على الزر هذا بيضيف لي ورقة جديدة. الآن لو جيت أنا على الورقة وضغطت بالماوس اليمين عليها بنلاحظ إنه بيفتح لي عدة خيارات. ممكن أنا أعمل إدراج يدرج لي ورقة جديدة، أو ممكن أعمل حذف للمصنف أو الورقة بشكل كامل. ممكن أعملها إعادة تسمية، أنقلها أو أنسخها وأعمل عمليات تانية على الورقة. برضو ممكن أعمل لون للورقة بحيث إني أميزها عن الأوراق الأخرى. نفس العمليات اللي أنا عملتها في مايكروسوفت إكسل ممكن أنا أعملها باستخدام برنامج جوجل شيتس. ممكن أنا أضيف بيانات للجدول، أعمل تنسيق للجدول، أعمل اللي هو أطبق الفانكشنز أو الدوال عليها، أعمل تشارتس أو أضيف رسومات بيانية للجدول وهكذا. كل هذه بنفس الطريقة ممكن أنا أعملها باستخدام برنامج جوجل شيتس. هيك إن شاء الله رب العالمين بنكون انتهينا من البارت الأول اللي بيشرح البرنامج بشكل نظري. بنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. يعطيكم ألف عافية.